السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد. سمحوا لي الا كتسمعوا الصوت ديالي بحال هكا، حيت اصلا كنت دوك الايامات مريضه بالسخانه. ما كنتش كنحط لكم فيديوهات. بريت والبارح خرجت، صحابي واش بريت من كلشي. المهم فاش خرجت عاوتاني ضربني البرد، يعني واخا كنت لابسه مزيان وحسيت باللي يعني بحال ضربني البرد هاد المره في الصدر ديالي. آه، ما عمرها ما طرات ليا صراحه، وما عمري في حياتي مرضت جوج المرات في جوج سيمانات في السخانه، يعني كنبرا وكنمرض وكنبرا. ما عمرها ما طرات ليا الا هذا العام هذا. المهم هنا البنات كنجبت لكم كما كتشوفوا كاينين بزاف ديال الناس كما كتشوفوا في العنوان. غادي نهضر لكم على صباغه ديال الملابس ديال ميركادونا. المهم كاينين بزاف ديال الناس اللي كيقولوا لي وري الناس صباغه ديال الملابس ديال ميركادونا. انا صراحه وريتها لكم فاش يلاه كانت خرجت جديده. كنت اكتشفتها معكم في القناه شويه، بقيت كنشوف الناس كياخذوها وكيهضروا عليها في الجروبات. المهم هاد الصباغه هادي صراحه كنت انا غير كنشوف المواد ديال التنظيف شحال هادي، وهي تبان ليا تما. قلت غادي ناخذ هاد المنتوج، غادي نقرا واش صباغه نيت ديال الحوايج ولا لا. فاش قريتها لقيتها وكانت نيت عندي واحد اللبسه كنت بغيت نصبغها بالاسود، يعني ماشي بغيت نصبغها يعني. هي اصلا كحله ومشى ليها بحال بدات كتكشف، وصراحه هذيك الكسوه عزيزه عليا. قلت يعني من كثرت سميتو قلت غادي نعاود نرجع ليها نجد ليها اللون ديالها. المهم هاد الصباغه هادي باش الناس ما يتلفوا، كاين بزاف ديال الناس كيقولوا لي هاد اللبسه بيضاء واش نقدر الا صبغتها بهذا واش غادي يعني يتصبغ لي بالكحل. لا، هذا البنات مثلا الا عندك اللبسه كحله بدا كيمشي ليها اللون ديالها، غادي يجدد لك اللون، يعني غادي تبان هذيك اللبسه بحال ما كاشفاش، بحال يلاه شريتيها جديده. عندك اللبسه زرقاء خذي الازرق. يعني بدا بحال مثلا هذيك اللبسه تكشفات ليك، ولا هذيك اللبسه بها شي حاجه كتاخذي الازرق وكتلوني به الازرق. عندهم البني، عندهم الابيض، عندهم بزاف ديال الصبايغ. هاد الصباغه هادي وريتها لكم، ولكن داك النهار فاش كانت سولتني واحد المراه ماشي غير وحده بزاف، دخلت القناه بديت كنقلب على الفيديوهات وانا براسي نسيت اش من فيديو فاش درت لكم عليه، حيت هذه مده عامين ما بقيتش عاقله على فيديو. وداكشي على بغيت ندير لكم فيديو جديد باش نوريها لكم. هنا عندي البنات جوج صباغات، عندي الكحله وعندي الزرقاء. المهم الكحله البنات كما كتشوفوا هي راه مستعمله كما قلت لكم بواحد اللبسه كحله. عندي مشى ليها اللون ديالها. يعني كما كنعرفوا كاين بعض الحوايج اللي كناخذوهم وغير باللبسه غير بالتصبينه الاولى كتحسي كتخرج اللون بزاف وكيمشي لها اللون ديالها. كاينين حوايج اللي فاش كتشريهم من بعد ما كتصبنيها كتحسي بها كما هي، ولكن الاغلبيه ديك الصباغه الاولى باش كتمشي صافي بحال كيمشي لها اللون ديالها، وانا ما كيعجبنيش نلبس الحوايج بحال هكاك. داكشي على خديت الصباغه. المهم هاد الصباغه البنات كيجيو فيها ساشيات كما كتشوفوا. المهم هذا الساشي هذا غير بروتيكتور، يعني ديال بروتيكتور ليمبيادور ديال لافادورا. بمعنى ان هاد الصباغه هذه تقدري تستعمليها في لافادورا، ولا ما بغيتيش تقدري تستعمليها حتى مثلا بليدين كابانيو في البانيو تغسليها بيديك. انا صراحه ما عمري ما جربتها في لافادورا، ولكن داري لك هذا المنتج هذا ولا هذا الساشي من بعد ما ديري الصباغه ما تستعملي. يعني مثلا لافادورا غادي ناخذ الحوايج كلشي الكحلين ديالي ديال ولدك ديال راجلك وتدخليهم في لافادورا كلهم الكحلين وتديري هاد الصباغه الكحله. هنايا البنات كيعطيوك 3. انا استعملت وحده وبقاو ليا جوج فيهم 20 غرام. قلت لكم 20 غرام كيجيو فيه 4. كنت في الاول كانوا كيكونوا فيهم اقل، ولكن بان لي بحال كثروا فيهم هذه المره. زيت وحده استعملتها وشاطوا ليا 3. المهم كما قلت لكم وكيجي معاهم هذا الساشي هذا اللي مكتوب فيه بروتيكتور ديال لافادورا. بمعنى مثلا ملي قلت لكم كتجمعوا الحوايج كامل كحلين وكتصبنوهم من بعد ملي كتكملوا كتليمبيو لافادورا بهذا. راه هنا دايرين لكم بحالاش البنات تليمبيو لافادورا. احسن كان نتوما ما ديروش في لافادورا. انا شخصيا ما عمري ما درتها في لافادورا، درتو غير بيدي،
حيت هنايا هاد البرودوي هذا اللي قلت لكم كتغسلوا به اللافادورا هما اصلا هنا كيقول لكم راه مسموم بزاف هاد البرودوي هذا. انا صراحه ما عمري ما قصتوش وملي غنكمل غنلوحو، غير حطيتو هنايا. المهم هنايا قال لك ما تخلطيهش مع الصباغه لا حتى شي حاجه، وردوا بالكم وراه يقدر يعني يدير لكم شي حاجه في التنفس ديالكم داكشي. المهم من الاحسن نتوما ما تستعملوش لافادورا. انا براسي خلعني هذا المنتج هذا. المهم انا ما عمري ما درتو، دائما كنلوحو كنديرو غير بيدي. انا غادي نوري لكم الطريقه ديال يديكم. المهم كما كتشوفوا دائما كناخذ واحد البانيو، كندير فيه الماء سخون اللي خاص تكون درجه الحراره ديالو ما بين 30 حتى 40 درجه ديال الماء سخون. من بعد اشنو غادي ديروا، هو غادي تكبوا السوبريس هادو جوج ولا ثلاثه، يعني على حسب واش الحوايج كتار ولا قلال ولا غير واحد اللبسه. من بعد غادي تشدوا الحوايج، خاص الحوايج يكونوا نقيين وفازقين، ما يكونوش ناشفين، يكونوا فازقين، وغادي ديروهم. ومن بعد غادي تشدوا واحد العصا ولا واحد المعلقه ديال الخشب ولا اي حاجه باش نتوما ما تحرقوش يديكم، حركوا كامل هذوك الحوايج مزيان. غادي تخليوه واحد 30 دقيقه. من بعد غادي تزيدوا ليه الملحه الملحه ولا الخل، حيت هو كي يعني نقول لكم باش ما تمشي لنا الصباغه بالزربه من اللبسه ولا سميتو. من بعد كتخليها حتى 30 دقيقه وصافي كتشليها وكتنشريها. بالنسبه للناس اللي غيسولوني غيقولوا لي واش هاد الحوايج واش الحوايج هادو يعني اي بلاصه كتجلسي واش الصباغه كتخرج؟ لا، انا ما عمر الصراحه خرجت لي الصباغه ولا لبست شي لبسه ولصقت معها شي حيط وتسبغ، حيت هذيك الصراحه كاينه، ولكن كاينه في المغرب كاين واحد النوع ديال الصباغه مزوره اللي غير اللبسه اللي لبستي جلدك كتحسي فيه الصباغه كلشي، لا هذه لا علاقه. المهم كما قلت لكم النصيحه من عندي، من الاحسن نتفاداو هذيك المرحله ديال لافادورا وداك البرودوي المسموم وداك الشيء. من الاحسن ديروه بيديكم ساهل ويكون الماء سخون بزاف كما قلت لكم. وراه عندكم هذه الورقه هذه بالنسبه للناس اللي كيعرفوا اللغه الاسبانيه راه غادي يفهموا الطريقه مزيان. المهم كما قلت لكم البنات، ها هي الزرقاء وها هي الكحله. يعني نتوما اللي بغيتو. بالنسبه للناس اللي باغيين يعرفوا راه باغيين يعرفوا اش من لون، راه كتجي مكتوبه هنايا في الفوق واش نيغرو ولا ازول مارينو ولا مارون، يعني اي لون بغيتو راه كاين تما. واكتشف الثاني الحاجه الثانيه اللي يعني ردوا بالكم، حيت كان في الاول غير الصباغه بوحدها، ولكن دابا لاحظت باللي نفس الباكاجين ديال الصباغه دايرين فيه واحد المنتج اللي هو كاتبين فيه بروتيكتور ديال روبا، يعني ما بلانكا ما نيغرا، يعني غير كيحافظ على الحوايج. عندكم ولا تهزوا هذاك البرودوي يدخل ليه صباغه، حيت اصلا في الاول كانت غير صباغه، ولكن دابا زادوه وشبهوه الباكيتي ديال الصباغه. انا غير هذه المعلومه هذه باش يعني الناس اللي ما كيعرفوا اللغه ما يتلفوش. خاصكم تشوفوا هكا، وراه كتكون مكتوبه فيها البنات تينت، كتكون مكتوبه فيها البنات لافا كولور لا نافي، كتكون مكتوبه فيها اش من نمره ديال اللون اللي بغيتي وداك الشيء، مكتوبه فيها لافا كولور. راه باغا ديال الملابس، ولكن كما قلت لكم من الاحسن تجمعوا كاع دوك الملابس اللي عندكم، حيت الساشيات كثارين ملابس كامله عندكم كحلين اللي باغيين ترجعوا اللون ديالهم كحل بزاف، يعني كيبانوا بحال جداد. ننصحكم تاخذوها. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم ونتمنىكم استفدتوا معايا، وبسلامه حتى المره اخرى ان شاء الله. بسلامه.